في أنميات كتير عدت علينا واحنا صغيرين. أنميات كنا بنستناها كل يوم قدام التلفزيون. لكن في نوع تاني من الأعمال، أعمال يمكن مشهورة وسط جيل كامل، لكن مع مرور السنين بدأت تختفي. ومع ذلك أول ما تشوف صورة واحدة منها أو تسمع أول ثانيتين من التتر كل الذكريات بترجع تاني. والنهاردة هنتكلم عن واحد من أكتر الأنميات دي، وهو أنمي دايس. الأنمي اللي جمع بين الخيال العلمي والمغامرات الفضائية، فريق إنقاذ قدر يسيب بصمة كبيرة عند جيل كامل. هنتعرف على قصة الأنمي بالكامل وأبطاله وإزاي وصل للعالم العربي. فلو كنت من جيل سبيستون يبقى جهز نفسك لرحلة ممتعة، ويلا بينا نبدأ الحكاية. دايس هو اختصار لجملة DNA Integrated Cybertronic Enterprises، وهي المنظمة الرئيسية الموجودة جوه الأنمي. الأنمي من إنتاج كوريا الجنوبية واليابان، تم عرضه أول مرة سنة 2003. العمل مكون من 40 حلقة وحقق نجاح كبير وقتها. الأنمي كان بيقدم فكرة مختلفة عن معظم الأعمال اللي في الفترة دي، في الوقت اللي كان فيه أغلب الأنميات معتمدة على السحر والقوة الخارقة. دايس قرر يخلط أكتر من نوع أو أكتر من عنصر في بعض. ديناصورات آلية وماشي، تكنولوجيا مستقبلية وماله، سفر بين الكواكب ما يضرش، والنتيجة كانت عالم مميز جدا قدر يلفت الانتباه من أول حلقة. لكن عشان نفهم ليه العالم ده فضل مميز لازم نرجع شوية لورا ونشوف القصة نفسها. أحداث الأنمي بتحصل في المستقبل في عالم متطور جدا، البشر فيه وصلوا لمستويات تكنولوجية فخمة وضخمة، والمعدات المتطورة بقت جزء من الحياة اليومية. لكن مع التطور ده بدأت تظهر مخاطر جديدة زي الحوادث الفضائية وكوارث تقنية ومهمات إنقاذ معقدة. ومن هنا ظهر فريق دايس، فريق متخصص في تنفيذ المهام المستحيلة. الفريق ده مش مجرد جنود أو محاربين عاديين، دول مجموعة من أفضل العناصر المدربة اللي بيستخدموا أحدث أنواع التكنولوجيا. هدفهم الأساسي إنقاذ الأرواح وحماية الناس مهما كانت درجة الخطورة. القصة بتبدأ مع ولد صغير اسمه جيت سيجل، ولد مليان طاقة وحماس، عنده حلم كبير إنه يبقى عضو في فريق دايس. ومن ما هو صغير كان شايف أعضاء الفريق أبطال حقيقيين، كان شايفهم بيساعدوا الناس وبيضحوا بنفسهم عشان ينقذوا غيرهم، وعشان كده قرر إنه يسعى بكل قوته عشان يبقى واحد منهم. واحدة من الحاجات اللي خلت الأنمي ممتع هي شخصية الفريق نفسه. مفيش نسخ متكررة من الشخصية، كل عضو له شخصية مختلفة ونقطة قوة مختلفة وطريقة تفكير ومزاج مختلف عن التاني، وده خلق حالة جميلة من التنوع. في القائد الحكيم والعضو المتهور والعبقري المتميز والمتخصص، وكل مهمة كانت بتحتاج تعاون الكل. والأنمي كان بيركز بشكل كبير على فكرة العمل الجماعي، وإن النجاح مش بيجي من شخص واحد بس لكن بيجي مع الفريق كله. والسؤال اللي بنطرحه في الفيديو ده هو إيه اللي خلى الأنمي يعيش في ذكريات كل الناس دي طول السنين اللي فاتت؟ أولا التصميم المميز، ثانيا جو الميجاترونكس والديناصورات الآلية اللي عمل طابع خاص للأنمي، ثالثا المغامرات الممتعة اللي بنعيشها مع الفريق في كل حلقة، رابعا ودي أهم ميزة في الأنمي وهي الدبلجة العربية الممتازة. سبيستون قدرت تقدم العمل بشكل رائع، والأصوات كانت مناسبة جدا للشخصية، والحوار كان سهل ومفهوم وفي نفس الوقت حافظ على روح العمل. وده السبب إن ناس كتير في الوطن العربي ارتبطت بالأنمي. ومن هنا ندخل في أهم جزئية في الفيديو، واللي هي إزاي الأنمي وصل لسبيستون. في بداية الألفية كانت سبيستون في عز مجدها، كل يوم بعد المدرسة كان في ملايين الأطفال في الوطن العربي بيجروا على التلفزيون مستنيين حلقاتهم المفضلة. وفي الفترة دي وصل دايس للشاشة العربية، ومن أول حلقة قدر يجذب انتباه عدد كبير من المشاهدين. سبيستون كمان نجحت في اختيار أصوات مناسبة للشخصيات، وده ساعد انتشار الأنمي أكتر، لدرجة إن في ناس كتير النهاردة متعرفش النسخة الأصلية أصلا، وكل ذكرياتها مرتبطة بالنسخة العربية فقط. ونيجي لأهم وأكتر سبب خلاني أتابع الأنمي، وهو تتر البداية بتاع الأنمي. لو في حاجة واحدة تقدر ترجعك لأيام الطفولة في ثواني فهي تترات سبيستون. ودايس كان واحد من الأنميات اللي امتلكت تتر مميز جدا، من أول الموسيقى ما بتبدأ المشاهد يعرف فورا احنا بنتكلم عن مين. التتر كان مليان حماس وكان بيعكس روح المغامرة الموجودة في الأنمي. والسؤال اللي ممكن أي حد يسأله دلوقتي، هل دايس يستحق المشاهدة بعد كل السنين اللي فاتت دي؟ والإجابة روح المغامرة لسه موجودة، والشخصيات لسه ممتعة، والقصة لسه قادرة تقدم تجربة لطيفة،
خصوصا لو كنت من الناس اللي بتحب أعمال الألفينات وبالذات من جيل سبيستون، أو نفسك ترجع أيام سبيستون القديمة. وقتها دايس هيكون رحلة جميلة جدا. وفي النهاية دايس يمكن ما كانش أشهر أنمي في التاريخ، يمكن ما حققش الانتشار الضخم اللي حققته أعمال تانية، لكن المؤكد إنه نجح يعمل حاجة أصعب بكتير، نجح يفضل عايش في ذاكرة جيل كامل. ويخلي لو الفيديو عجبكم متنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة، تكتبولي في التعليقات ايه أكتر مشهد أو أكتر ذكرى حافظينه وعارفينها من دايس. وأشوفكم فيديو جديد. وبس كده، كان معاكم أحمد، سلام.